नादरीन, आज की ख़बरों की शुरुआत शेखुल क़ुर्रा हज़रत मौलाना क़ारी मोहम्मद सिद्दीक़ सांस रोज़ी की तिलावत कलाम पाक से किया जा रहा है। आप माशाल्लाह दारुल उलूम फ़लाह दारैन केसर गुजरात के सदरुल क़ुर्रा हैं। इस तिलावत के लिए इदारा जामिया बदरुल उलूम गढ़ी दौलत के सदरुल क़ुर्रा जनाब क़ाजी मसूद फ़लाही का शुक्रगुज़ार है। हम आइंदा भी उम्मीद रखते हैं कि ऐसे बड़े लोगों की तिलावत वो इरसाल करते रहेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. الله أكبر. الله بينتم. زدنا يا شيخ. وقال الذي اشتريه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. جميل جدا جدا ما شاء الله. حسنتم. زدنا يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها علمنا يا أستاذ ما شاء الله. أولئك هم شر البرية. يا سلام. الله الله. علمنا يا أستاذ مولانا. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. يا سلام. سبحانك. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. ما شاء الله. جميل جدا. حزين. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن ايوه رزقنا الله. هنيئا لكم. تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. ما شاء الله. نتعلم. علمنا يا أستاذ. تجري من تحتها الأنهار
ذلك لمن خشي ربه إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه صدق الله